طبعا هاي راح نسويها، وهسه نقطع بأول مقلب. جاك واحد، جاك واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام. طبعا اليوم ويانا حلقة، يعني برنامج. اهلا وسهلا بك. عمي، ممكن أسألك سؤال؟ تفضل. تخطب لي أختك؟ شنو؟ تخطب لي أختك؟ حبيبي، انا اختي ميتة. اه. والله. لا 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 حبيبي، لا لا حبيبي، حبيبي، لا حبيبي، تسوي شنو؟ لك. لا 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 حبيبي، لا لا لا. اليوم اشرب من دمك. اليوم اخذ دم. اليوم ابتلي بك، اليوم اليوم قعدت بيدي، اليوم انت شو قصدك؟ لا بالعكس، انت اليوم شو قصدك مني؟ كاميرا خفية حبيبي، كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية. وفي النهاية لا تنسوا لايك والاشتراك في القناة. مع السلامة.